السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا ال cours ديال les fonctions de variables بالنسبة للموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا واحد الحاجة ضرورية extrêmement locale. قبل ما نشوفوا هاد ال partie هادي خاصنا نراجعوا واحد ال partie سهلة بزاف ولكن ضروري ندوزو فيها، وهي croissante décroissante. نبداو ال partie ديالنا. soit f واحد ال fonction dérivable en I، واحد I وهو مجال ضمن R، حيث ان هاد f فوقاش كنقولوا انها كرواسونت بالنسبة لواحد المجال I؟ الا كانت f de x prime، الاشتقاق ديال ال fonction، positif. الا كانت positif كنقولوا انها كرواسونت، حيث ان x كينتمي لذاك المجال ديال I، صافي. alors وفوقاش كنقولوا ان décroissante؟ كنحسبوا، c'est simple، كنحسبوا اشتقاق، كان négatif كنقولوا انها ديكرواسون، حيث ان x كينتمي لذاك المجال I. alors فوقاش كنقولوا انها strictement croissante، strictement décroissante؟ هذه ضروريه، هذه كيعتمد عليها ال prof. ماشي تكون اكبر قطعا بحال هكا f de x prime اكبر قطعا وتكتب له نتا كرواسونت، يضرب لك على كل شيء. خاص تكتب له strictement croissante الا كانت اكبر قطعا. اما الا كانت اكبر او تساوي كتقول له انها كرواسونت، ماشي كتقول له انها strictement croissante. c'est bien، هاد المفردات هادو ضروريين تحطهم في l'examen. alors بالنسبة strictement croissante كما قلنا انها اكبر قطعا، ماشي اكبر او تساوي. وبالنسبة لديك strictement décroissante كتكون اصغر قطعا من ال zéro، صافي. كما العادة pour x appartenant à I. بالنسبة لهاد croissante décroissante راه فهمناها، c'est simple. حنا نركزوا على strictement، هي فاش كي في l'examen كنساو strictement، ركزوا لي على strictement croissante، strictement décroissante. alors نشوفوا دابا واحد proposition ضرورية هذه كتنساها. si f est dérivable en A، الا كانت f كتقبل واحد dérivable واحد ال point A، فان implique، كما كتشوفوا هذه implique f est continue en A، صافي. dérivable alors continue، continue ماشي toujours dérivable، صافي. يعني ان la réciproque هنا n'est pas vraie، العكس ما كيكونش toujours vrai، صافي. alors نشوفوا دابا واحد proposition اخرى. كما كنشوفوا soit f، عندنا واحد f admet un extremum local. الا كانت f كتقبل لنا واحد extremum local en A، فان f dérivable en A implique f deux prime ديال داك ال point اللي قلنا انا extremum local في داك ال point A égale zéro، صافي. بالنسبة للعكس n'est pas vrai، ماشي الا كانت f dérivable f prime de A égale zéro يعني ان extremum local، لا. ندير واحد exemple. الا كانت عندنا بحال f de x، نديرو عندنا f de x égale x اس 3، هادي ما تكونش عندنا extremum local، صافي، لان هادي تكون بحال هكا. alors on a نحسبوا الاشتقاق ديال هادي. الا حسبنا الاشتقاق ديال هادي هو limite ديال x اس 3 moins 0 في ال point 0. حنا نحسبوا الاشتقاق، نحسبوا f prime في ال point 0، ياك؟ 0 هي A، صافي. نشوفوا واش extremum local في A، صافي. يعني نحسبوا limite في ال zéro هنا x moins 0 شحال تساوي لنا؟ تساوي لنا limite ديال x au carré في x يمشي ل zéro، يعني كتساوي لنا zéro. يعني تحققت la condition f dérivable en zéro et f prime de zéro كتساوي لنا zéro، تحققت la condition. ولكن هادي n'est pas extremum local، لان هادي تكون على هذا الشكل هكا بحال قلتي هكا، تكون بحال هكا. يعني شكون فوقاش كنقولوا انها extremum local؟ الا كانت بحال هكا extremum local، بحال هكا التزايديه وعاود التناقصيه، كنقولوا انها extremum local، كتقبل واحد extremum local، صافي. ولا دايرة بحال هكا، هو ديال extremum local هنا. اما هذه دايرة بحال هكا. اما الا كانت بحال هكا n'est pas extremum local، بحال هكا ما كاينش واحد اللعيبه. اما الا كانت هكا معوجة هنايا كنقولوا انها كتقبل واحد extremum local، صافي، مزيان. هاد بالنسبة لك extremum local غنفهموها مزيان في ال partie الجاية ان شاء الله. نشوفوا ال partie الجاية باش نفهموا exactement شكون هي extremum local. بالنسبة لهاد ال partie هادي نشوفوا واحد المصطلحات ضروريين بالنسبة لهاد ال cours هذا. اول حاجة شكون هو point critique؟ point critique وهي ال point اللي كنشوفوا الاشتقاق ديال f de واحد ال fonction وكنعوضوها في داك ال fonction كتعطينا zéro، كتسمى ديك ال point باش عوضنا ديك ال fonction كتسمى point critique. كيفاش هادشي؟ يعني درنا exemple هنايا، يعني اي exemple f de x، نديرو شي exemple بسيط بحال x au carré، c'est très bien. غنشوفو ال point critique ديالها شحال هو. الا درنا الاشتقاق ديال هادي شحال غتعطينا؟ f prime de x تعطينا جوج x. فوقاش كتنعدم هادي؟ في الصفر. يعني ان f. prime de zéro égale zéro. هذه هي، يعني ان ال zéro هي point critique بالنسبة للصفر. C'est simple، point critique يعني ان صفر est un point critique de f. صافي، c'est simple. بالنسبة لهاد ال critique حنا فهمناها. نشوفو ال partie الاخرى. C'est bien. Alors غادي نشوفو اول حاجة f admet un maximum local. فوقاش كنقولوا ان f كتقبلنا واحد maximum local؟ الا كان f de x zéro اكبر قطعا من f de x. صافي، كنحسبوا باش نحددوها. C'est simple. يامات الباك كنا كنقولوا مكبوره مصغوره، هي هذه. يعني الا جينا نحسبوا exemple، ماشي exemple بسيط، بحال f de x égale x au carré زائد جوج x، exemple بحال هكا. Alors كما كنلاحظوا، نحسبوا f prime هو الاول. خاصنا نحددوا اول حاجة ال point critique، يعني خاصنا نحسبوا f de point x شحال كتساوي. كتساوي جوج x زائد جوج. متفقين معايا؟ C'est très bien. كنشوفو فين كتعاد هادي، يعني كنهزو هادي جوج x زائد جوج كيساوي zéro، يعني ان x شحال كيساوي؟ ناقص واحد. C'est très bien. يعني point critique هي ناقص واحد. صافي، اش كنجيو حنا؟ كنجيو كنرسمو الجدول ديالنا، جدول صافي ديال tableau de variation. صافي، alors كنحطو f prime de x. صافي، عندنا هنا a x زائد b، يعني اشارة a من هاد وعكس اشارة a من هاد. شكون هي point critique؟ هي ناقص واحد. كنحطو plus l'infini هنايا، moins l'infini plus l'infini، عفوا، moins l'infini plus l'infini. صافي، من هاد جي اشارة a، اشارة a عندنا positif، يعني plus، وهنا moins. الا شتي يعني انه كياخذ لنا هكا وهكا. هاد ال point هادي كنسميوها f moins un. اش كتسمى لنا هادي؟ كتسمى لنا le minimum local، يعني le minimum ماشي le maximum. Le maximum هي الا طلعت الفوق. Exemple نديرو حنا le maximum، يعني الا كانت عندنا moins هنايا، نديرو moins هنايا باش تطلع لنا هي هادي، يعني الاشتقاق ديال هذا هو moins، يعني هذا غادي يزيد ناقص هنا وهنا تولي زائد، يعني غتولي هنا زائد، يعني غتولي هنا إشارة a. شحال هو إشارة a؟ ناقص واحد، عكس إشارة a زائد واحد. C'est très bien. دابا طلع لنا كما كنشوفو هابطة ونازلة، يعني هاد ال point هادي اللي سميناها f un هي كتسمى le maximum local، والاخرى اللي درنا هي le minimum local. صافي، c'est simple. هذا هو ال maximum وهذا هو le minimum بالنسبة للتطبيق درناه. دابا بالنسبه للرسم، c'est simple. غنديرو حنايا الرسم، ها نتايا تبع معايا باش تفهم. Alors نديرو exemple داير بحال هكا، طالع داير هكا وهكا وهكا، داير بحال هكا وداير هنايا. Alors الا قالك حدد لي le maximum local، le maximum local هنا عندنا جوج. شكون هما؟ ها هي الاولى وها هي الثانيه، هادو maximum local. علاش؟ لان كما كنشوفوا هاد ال point هنا التنازليه، هنا شوف شوف، هنا تزايديه وهنا تنازليه، يعني هاد ال point كتسمى maximum local. صافي، وحتى هنا تنازليه، طاق، point maximum local. شحال عندنا من هذاك minimum local؟ Minimum local هي هادي، ها وحده، ها الجوجه، جوج. C'est très bien، les minimums locaux. صافي، c'est très bien. Alors بالنسبة للرسم c'est simple، ولكن بالنسبة لواحد المجال هنا، هذا هو المجال I، يعني حنا سمينا I، يعني نقولوا ان هذا هو المجال I. صافي، هذا هو المجال باش نحددو، هي في المجال كتحدد داك ال maximum et les minimums locaux بالنسبة لذاك المجال. C'est simple. والتعريف البسيط، بسيط بزاف، وهو هذا، هو ان فوقاش كنقولوا ان x 0 est un maximum global؟ Global وهو زعما انه اكبر maximum عندنا. صافي، بحال داك الرسم اللي رسمنا دابا، بحال هكا. نقولوا حنا درنا شي رسم بحال هكا، فين راه maximum global؟ وهذا ولا هذا؟ هذا هو le maximum global. اما هذا كما كنشوفوا انه صغير عليه. كنشوفوا global، le minimum global نفس الحاجه. بالنسبة لل minimum global c'est simple. نتمنى لكم انكم فهمتوا هادو maximum global، minimum global. Alors ال partie الثانية ان شاء الله غادي نشوفوا théorème de Rolle ونكملوا التمارين ديال ونكملوا ال cours ديالنا ان شاء الله. وبالنسبة للتمارين، صيفطوا لنا تيديات في ال groupe فيسبوك، في ال page فيسبوك. كتبوا غير في فيسبوك، كتبوا Exo Maroc، غتخرج لكم ال page، صافي. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم.